السلام عليكم البنات، بخير؟ كلشي مزيان؟ هانيه؟ كلشي هاني؟ كلشي نتوما لاباس عليكم؟ ميمات، الخواتات، كثروا لنا من like وديروا لنا partage ودخلوا وديروا دخلوا عندنا وديروا كاع الفطائر. غتفرجوا في الفيديو البنات، تفرجوا فيه ويعجبكم الفيديوهات. البنات كيقولوا لنا كثروا، كثر، طول الفيديو بزاف حيت البنات كيعجبوهم هما التصويره اللي كنصوروها البنات. وكثروا لنا من like الا بغيتو تتفرجوا في اليوتيوب، كثروا لنا من like ايوا كثرتي عليهم، دعي معاهم، دعي مع وليداتهم. واللي عندهم ميمات، اللي عندهم ميمات مريضة، واللي شاف فيها واللي عافيها واللي سهل عليها، وحتى نتوما اللي سهل عليكم، واللي عندهم ميمات مرضين اللي شاف فيهم واللي عافيهم، واللي عندهم ميمات ميتة الله يرحمه السلام. وحنا هضرنا معكم واللي سهل عليكم كلكم الخواتات والجميعات. والميمات. والميمات. السلام عليكم الخواتات، صحابات، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير. جمعه مباركة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وبالرزق وباي حاجة كتمناو في حياتكم يا ربي. كما كتشوفوا معايا نهار جديد، فيديو جديد عاوتاني. المهم شكرا للبنات اللي كيقولوا لي بوشرى غتبقاي تحطي الفيديو كل نهار. المهم انا غادي ندير اللي في جدي والكمال على الله سبحانه وتعالى، وانتم كذلك الا وقفتوا معايا راه نتوما كتحفزوني على البنات، وقسما بالله راه ملي كنلقى اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة راه كتعطيوني واحد الطاقة ما نعاودش لكم. الله يسهل عليكم والله يرحم لكم الوالدين، بغيت ربي يسهل عليكم ويخلي لكم صحيحتكم. المهم اختي العزيزة ما تنسينيش من داك ال like، ولا ما دايراش ليا متابعه ديري ليا اختي متابعه، الله يحفظك والله ينور طريقك. المهم هنا شاركت معكم هذا الروتين هذا في الليل، هنا راه سدينا المحل. صافي. المهم اختي هنا هانتي يا اختي على السديدرات، هانتي يا اختي على الزاز، الزاز لوز. والله اختي الا كيتجمعوا في البلاصة هادو كانوا حانين، عرفتي كيقتلوني في الظهر وثقالين دوك لوسيد، عرفتي هادو خفاف بحال الريش ما شاء الله كيحمقوا. هو المهم اختي جمعت اختي دوك السديدرات. صافي هنا غادي ندوز واحد الشطيبه، منصف راه حدايا كيلعب هو وولد اختي الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار ديال الجمعة. ايوا صافي هنايا جمعت هاد البليصه هذيك المنصف ديال اللعاب وداكشي حيدتهم درتهم في المجر باش اختي نجمع الدنيا ونقاد باش نوضو نعسو باش نفيقو بكري ان شاء الله الخدمة ديالنا. صافي هنا دزت اختي مسحت ديك المراية حتى هي كانت مصورين فيها الصبيعات ديال المنصف. ايوا صافي هنايا دوزت لداك الماريو ديال الحوايج. البنات اللي كيسولوني على ودي داك الماريو واش بلاستيك ولا شنو، هذاك البنات غير بلاستيك راه زوين، كنت خديته ب1000 درهم. صراحة كيحمق والله العظيم الا كيهز الحوايج. ايوا صافي هنا منصف ياسين جا جاب الزريعه، هنا راه ولد اختي مشى يساعدك. صافي جا عنده سميتو بابا هداه. صافي هنا جا ياسين جاب لينا شوية ديال الزريعه. صافي انا كنطوي دوك الحويجات ديال المنصف باش نحيدهم عليا باش غدا تصبح الدنيا مجموعة، راكم عارفين يعني مع الخدمة وداكشي انا كيعجبني تصبح الدنيا نقية وكلشي مقاد. صافي هنا جمعت اختي الحويجات، جلسنا هنا انا وياسين، ياسين راه كيتجمع. المهم ما بغيتش الصراحة نطول عليكم الفيديو. صافي جلست هنا كنتفرج انا وياسين ومنصف. اختي الحبيبة صباح الخير، كيف صبحتي؟ كلشي مزيان. المهم هذا النهار الثاني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ المهم بنات كما كتشوفوا النهار الثاني هذا، راه فتحنا المحل مع الصباح الباكر. المهم وجدت السليعه كما كتشوفوا ال potager راه مرون. دابا غادي نتحزم اختي باش نجمع هاد النطويه هاد الدنيا هادي، وغادي نمشي نغسل واحد المواعنات. ما عنديش شي مواعن اللي كثار يعني غير قلال. هنا راه كنت البنات دايرة live مع البنات في التيك توك. الا بغيتو تدخلوا عندي التيك توك ديروا بائعه الفطائر المغربية 2، راه كندير معكم ال live مباشره. وكنتمنى خواتاتي الله يعطيكم الستر توقفوا معايا في هذه القناة غير باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه. الله يرحم لكم الوالدين والله يخلي لكم ربي وليداتكم. كنتمنى غير توقفوا معايا. الصراحة المحل ما نكذبش عليكم، يعني راه ما فيهش شي مدخول، اقسم لكم بالله ربي اللي عالي وعالم، بالخصوص هاد الايام الاخيرة عيات الوقت بالمزيان، حيت المرسى حابسه. داكشي باش انا قررت باش نخدم على اليوتيوب، واخا راني كنت راني شي 7 شهور هذه ما حطيتش فيه، ولكن راه شنقول لكم يعني تزير علينا الحبل بالمزيان، وقلت غادي نخدم على هذه القناة. كنتمنى غير توقفوا معايا باللايكات ديالكم، بال partage، بالمشاهدة للفيديو. الله يخلي لكم ربي صحيحتكم، والله يخلي لكم وليداتكم، ويخلي لكم الناس اللي عزاز عليكم. المهم هادشي اللي كاين البنات. المهم ها نتوما بقاو معايا، انا غادي نمشي نصايب الكاميرا في ديك السبوره اختي باش نبدا معكم الروتين. وكنتمنى خواتاتي تقبلوا على الروتينات ديالي. الله يسهل عليكم الفيديو كما حطيتو تشوفوه، واخا ما يعجبكمش الفيديو ديروا غير سميتو، ديروا حطوه وخليو الفيديو يدوز. الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. يلا خواتاتي ها نتوما معايا. المهم راه الدنيا ما كاينش، راه صراحة نقية ماشي مكرفصه. المهم غادي نمسح غير هذا ال potager هذا، ونمسح داك ال potager اللي علاش كنخدم حتى هو، نغسلو مزيان بجافيل وداكشي، وندوز شي تشطيبه. المهم ها نتوما معايا في هذا الروتين الظريف الخفيف. صافي يلا ها نتوما معايا. صافي اختي العزيزة، هنا كما كتشوفي معايا صافي هنا ياسين كان جاب ليا الحليب والكوك ودانون باش نصايب الحريشات والبسبوسه. اول حاجة غادي ندير، غادي ندوز لهاد ال potager واحد التدويزه خفيفه، راه نقي، درت تما واحد شوية ديال جافيل مع كاين الدبان. بعض الخطرات يعني كيهجم بواحد الطريقة راه ما نعاودش ليكم، واخا كتكون الدنيا نقية وداك الشيء كيجي واحد الوقيته ديالو كيهجم. ايوا صافي المهم ما علينا. هنا دوزت لداك الفورو حتى هو نقي، دوزت لي غير هكا مسيحه خفيفة ظريفة. صافي غنغسل هاد ال potager، غنغسل هاد lavabo هذا. شكرا للبنات اللي قالوا لي بشرى عندك ديري الماء القاطع راه غيدبغ لك داك lavabo. ايوا اختي ماشي مشكل. المهم اختي راه مغسول نقي، واخا كيبان مدبغ وداك الشيء كيبان فيه داك بحال موسخ، ولكن هو راه نقي، راه كيشعل، راه كنضرب ليه فركه بالجيكسو والتيد وجافيل، راه كيرجع كيبري، غير هو مدبغ بحال ما هكاك. المهم صافي درت ليه واحد الغسله، اول حاجة درت ليه غسله فاعله تاركه. ايوا اختي صافي هنا غسلت دوك القراعي ديال سانيكروا وجافيل وداك اجاكس وداك ديال المواعن. صافي ونحيد هاد المواعنات، ما عنديش شي مواعنات صراحة كثار، غير قلالين وصافي. انا كما قلت لكم ملي كنكون هكا يعني حاسه براسي فيا الجهد راه كنغسل المواعن في الليل، كنصبح كلشي نقي. ايوا صافي هنا المهم كانوا غير هاد المواعنات قلال، صافي غادي ندوز ليهم صافي. ومن بعد اختي عاوتاني ندوز لهذا ال potager. بالنسبة لواحد الاخت قالت لي بشرى داك ال potager راه عندك حاني، حاولي كيف زعما ديري اللي في جهدك وحاولي تعليه هكا باش يجيك ساهل. واختي الله يسهل في الرزق، صراحة ما نكذبش عليك كيعذبني اختي والله العظيم، كيقتلني في الظهر، خصوصا ملي كنبغي نغسل المواعين وداك الشيء. اما بالنسبة ملي كنكون باغا نشقى ولا ندير هكا شي حاجة راني كنصايب في داك ال potager الاخر اللي علاش كنصايب كنوجد السلعة وهذا. هذاك الصراحة صايبته على عباري انا، يعني كيجيني ساهل في الخدمة، اما هذا صعيب حاني بزاف. ايوا اختي الله يسهل في الرزق والله يجيب التيسير ونصايبو، علاش لا نعليوه شوية. ايوا صافي انا غسلت المعينات كل حاجة قديتها في بلاصتها. صافي زدت لهنا لهذا ال potager هذا. المهم شوفوا البنات سمحوا لي ديك صافي. المهم اختي راه مشات فيا طبيعة، صافي حتى كلمة صافي. المهم دزت لهذا ال potager حتى هو غادي نحيد كل حاجة، غادي نربطها في بلاصتها باش نضربوا ليه حتى واحد الحكافه على تاركه. ايوا هنا دوزت الماكينة راه مغسوله البنات، غير دوزت ليها غير من برا وهو داك البرميل كيبان حيت يلا خويت فيه الدقيق، كانت متكيه عليه ديك سميتها الخنشه ديال الفرص. ايوا بقى فيها مطبع داك الطحين ديالو. صافي اختي هنا دوزت هذا ال potager، حكيته حتى هو مزيان، فركتو اختي بالجيكس وبالحلفه وبصابونه المواعن وبالجيكس، ايوا بجافيل. ها نتوما رجع كيشعل. البنات كيقولوا لي بشرى تبقاي ديري les gants على حساب هذا. اختي انا شوفوا البنات، والله انا الا ما غسلت اختي بيديا وحسيت ب petite eau javel في يديا راه ما كتزهاش ليا، ما كيهناش ليا خاطري والله العظيم. المهم اختي انا ولفت، ما نقدرش اختي ندير les gants بكل صراحه، ما نقدرش نخدم ب les gants نهائيا. انا ولفت نحك بيديا ونغسل بيديا. صافي اختي، المهم غسلت داك ال potager كيما شفتوا رجع اختي كيشقشق. واحد الاخت كتبت لي واحد التعليق، عرفتي قتلاتني بالضحك، وليت كنضحك غير بوحديتي. قالت لي بشرى عندها كلشي كيشقشق كلشي كيبقبق. حيتاش طيبت هذاك الطاجين اللي كنت درت معاكم، قلت لكم الطاجين كيبقبق، وهي تكتبها لي قالت لي بشرى عندها كلشي كيشقشق كلشي كيبقبق. ايوا اختي الله يسهل عليكم الله يحفظكم على التعاليق الزوينة اللي كتخليو ليا، والله العظيم راه كنقرا التعاليق. شوفوا هذه ديروها في بالكم. شوفي اختي الا ما كتبتيش، الا كنتي كتقولي راه ما كنقراش التعليق ديالك، راه كنقرا التعليق ديالك وكنفرح به وكندعي معاك. اللي ما كتكتبش ليا التعليق اختي كتبي ليا تعليق كيما بغى يكون، الله يعطيك الصحة والله الله يسهل عليك ولا كيف ما كان، راه كنقراه وكنفرح به بزاف. كثروا ليا من التعاليق ديالكم الزوينة، الله يسهل عليكم الخواتات. ايوا صافي، المهم هنا وجدنا الفطير ديالنا، وجدت واحد البراد اتاي بطبوط مسمنات والفرماج وال confiture. هنا كنوريكم الدنيا راها صافي تجمعات، ولكن اختي راه ما عطاتنيش خاطري نجلس نفطر حتى غندوز واحد الجفيفه. المهم انا كنت سيقت البارح، المهم راه الدنيا نقية، غير كما قلت لكم اختي كاين دبان هاجم هذا النهار. صافي غادي نكب غير Sanicroix وجافيل في الارض صافي، وندوز واحد الجفيفه خفيفة باش نشمو اختي ريحه النقاوه وريحه Sanicroix وريحه جافيل. ايوا عاد اختي ساتيك نجلسو نفطرو. المهم ها انت اختي جففت ديك البلاصة، جيت لهنا عاوتاني كبيت شوية Sanicroix تحت هاد ال chariot. البنات اللي كيسولوني على وديت هاد ال chariot هذا كيفاش خدمتو، هذا البنات راه الحديد، كتاخدي الحديد كتفصلي عند داك اللي كيصايب ال soudeur صافي، كيقادو لك وكتصايبي فوق منه ال faïence. هادشي اللي كاين اختي العزيزة. الثمن والله ما بقيت عاقلة بشحال. ايوا صافي البنات، المهم هنا جفيت قاديت صافي الخواتات. المهم غنخليكم تهلاو لي فريوتكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. خليتكم على خير وبسلامه عليكم.